بيبدأ الأنمي بتاعنا بولد اسمه يوتسو، وده طالب في مدرسة ثانوية، بس هو شخص انطوائي ومخنوق من البشر كلهم وما بيحبش يختلط بالناس. بيروح يوتسو المدرسة بقى وبيبقى قاعد في الفصل زهقان جدا وعايز اليوم الدراسي ينتهي بأي طريقة. بيسمع في المدرسة عن بنت جميلة جدا ومتميزة في الرياضة واسمها بيكون شيندو. كل الأولاد اللي في المدرسة بيبقوا معجبين بيها وعاوزين يكلموها، ولكن طبعا البنت بتطنشهم. المهم بيخلص اليوم الدراسي ويوتسو بيرجع للبيت وبيقعد يلعب على الكمبيوتر الألعاب اللي بيحبها، وبتكون دي الحاجة الوحيدة اللي بتفرحه. بس بتكون جنب صورة الأصدقاء اللي افتروا عن بعض، ولما بيبص عليها بيرجع يزعل تاني. وتاني يوم بقى في المدرسة بيبقى هو اللي المسؤول عن تنظيف الفصل، والمفروض يعني ان هو يقفل باب الفصل بعد ما اليوم الدراسي ينتهي. لكن بيلاقي البنت اللي اسمها شيندو بتتكلم مع بنت تانية اسمها كوزي، وهو بيستغرب الواد جدا لان الاتنين دول اصلا ما كانوش اصدقاء. ده بالعكس شيندو بتحب الانشطة الرياضية والمدرسة كلها عارفاها، ولكن هاكوزي بنت انطوائية ودايما بتغيب عن المدرسة. وفجأة بيبصوا البنتين مرة واحدة كده فبيتكسف وبيرجع ينظف السبورة تاني. بيدخل بقى المدرس عليه وبيقول له انت لا مش مشارك في اي نشاط رياضي ليه؟ مش مهتم كمان بدراستك؟ انت لازم تكون احسن من كده. واثناء الكلام البنتين كان لسه بيبصوا عليه ومركزين معاه على الاخر. وبعد ما بيمشي المدرس يوتسو كان راح يقول لهم ان انا المكلف اللي انا اقفل الباب النهارده، ورايح يعني علشان يمشيهم. ولكن لما بيبص بيتفاجئ ان هم اختفوا من المكان. بيتخض كده وبيترعب لانه بيكون عارف ان هم ما خرجوش من الباب. وفجأة بيسمع صوت غريب جوه الفصل وبتترسم رسومات غريبة على السبورة، والمكان كله بيتغير من حواليه، وفي حاجات غريبة بتحصل في جسمه. بيتحول لطيف ضوئي كده وبيختفي من المكان، وبيلاقي نفسه موجود في السماء وبيقع على الارض، وبينزل كده في بحيرة مية. قدامه مجموعة من الوحوش الثعبانية اللي بتهجم عليه، وبيكون مش فاهم ايه اللي بيحصل. بيعوم بقى يوتسو بسرعة علشان يخرج من البحيرة، وفجأة بيلاقي هاكوزي وشيندو بينادوا عليه وبيكونوا فرحانين جدا وبيقولوا له اخيرا وصلت. ولما بيخرج من البحيرة بيقول لهم هو ايه اللي بيحصل ده؟ انا فين اصلا؟ ايه المكان الغريب ده؟ فبتقول له شيندو مش مهم الاسئله ديت دلوقتي، المهم ان في شخص غريب هيظهر وراك حالا وهتكون راسه مقطوعه، فما تخافش منه واسمع كلامه. وفجاه بيلاقي شخص وراه فعلا، ولما بيبص عليه بيلاقي الشخص اللي راسه مقطوعه. الشخص ده بقى بيقول له انا هقول لك على قواعد اللعبه، انت مطلوب منك انت وزمايلك انكم تنفذوا مهمات معينه في اللعبه دي، والمهمه اللي مطلوبه منكم دلوقتي انكم تنفذوا طلب كبير القريه لمده 14 يوم، ولو انتهت المده ديت من غير ما تنفذوا المهمه هتموتوا كلكم، والوحوش اللي موجوده في العالم ده مستنياكم علشان تقتلكم. فيوتسو بيقول له انا مش فاهم اي حاجه. فبعدها تضربوا شيندو بتقول له اقرا التعليمات وبس، وبيقول الشخص ده مطلوب منكم تنفذوا مجموعه من المهمات، والبنتين اللي معاك نفذوا مهمتين، وانت المفروض تنفذ المهمه الثالثه، وكل لما تنفذ مهمه هينضم لكم شخص جديد لحد لما توصلوا للمهمه الاخيره، وانتم اخركم 10 اشخاص. كل شخص فيكم بقى هيتحول وهيبقى له وظيفه معينه، زي شيندو بقى اللي بقت ساحره الرياح، وهاكوزي اللي بقت محاربه السيف، وانت كمان المفروض تخلص مهمتك علشان تعرف وظيفتك. وبيلف الشخص ده بقى عجله الحظ، والسهم بيقف عند كلمه مزارع، وهو ده الدور بتاعه. وبيتصدم البنتين اللي واقفين لان المفروض ان هو هيبدا من الصفر لحد لما يوصل لدرجه محارب. وفعلا بيتحول اللبس بتاعه للبس المزارعين، وبيقول لهم يوتسو هو ايه اللي بيحصل بالظبط؟ انا مش فاهم حاجه. فبتقول له شيندو انت دلوقتي مزارع، يعني مش هتقدر تحارب غير لما تترقى لغايه لما توصل لدرجه محارب في اللعبه. بس يوتسو برضه مش بيفهم حاجه، وبيقفوا كلهم مع بعض. فبتشرح له شيندو بقى وبتقول له انا اول واحده وصلت للعالم الغريب ده، وده عالم سحر بنلعب فيه وبننفذ مجموعه من المهمات زي الالعاب الالكترونيه بالظبط كده. وانا نفذت المهمه الاولى بتاعتي وكانت ان انا اقتل وحش صغير، ولما جت هاكوزي بقى نفذنا المهمه الثانيه، وهي ان احنا ندور على الناس اللي عايشين في العالم ده. ودلوقتي الدور عليك يا معلم علشان تنفذ المهمه الثالثه. والشخص اللي راسه مقطوعه ده بقى اللي ظهر لك اسمه ملك اللعبه، وهو اللي كان طلب مني ان اتصاحب انا وهاكوزي علشان تكون معايا في اللعبه، وبعدين طلب من هاكوزي انها تدخلك انت كمان معانا، وانت كمان هيطلب منك مهمات او حاجات زي كده، وهي انك تدخل ناس تانية للمجموعه بتاعتنا. فالواد طبعا بعد كميه المعلومات دي دماغه بتعمل ايرور، ولكن بيبدا يفهم الموضوع واحده واحده. بيكون يوتسو بقى مش موجود معاه من الاسلحه غير مجرد فاس كبيره كده وفاس صغيره، لان طبعا رتبته في اللعبه مزارع فما بيبقاش معاه اسلحه كتيره. بعدها بقى بيعدوا على دايره منوره كده، وبتقول له شيندو ان ديت نقطه لتسجيل الاحداث، يعني تقدر لما تلمسها تعرف ايه الاحداث اللي حصلت في المكان ده قبل كده. وفعلا يوتسو بيلمسها والذكريات بتظهر له، وبيلاقي هاكوزي اول لما وصلت على العالم ده كانت عماله بتعيط ومش فاهمه ايه اللي بيحصل، ولما استقبلتها شيندو يا كمان والبنت كانت محرجه على الاخر. شيندو بقى بتقول له انا اول ما جيت العالم ده كنت مرعوبه جدا
لاني لوحدي. ولكن لما هاكوزي جت بدأت احس بالامان شويه وحمدت ربنا. فيوتسو بيقول لهم يعني دلوقتي كل اللي مطلوب مننا شويه مهمات نعملها يعني علشان نرجع العالم بتاعنا، دي حاجه بسيطه قوي. ولكن فجاه بقى بتظهر قدامهم الوحوش بتاعه اللعبه وبتقول له شندو ان كل ما تقتل وحش من الوحوش دول بترقي نفسك والرتبه بتاعتك بتعلى. الواد فعلا بيطلع السلاح الصغير اللي معاه وبيستعد بكل قوته وبيهجم عليه، ولكن واحد من الوحوش بيضربه بالعصايه بتاعته بكل بساطه وبيكسر له السلاح بتاعه. فبتقول له شندو شكلك مش هيبقى ليك فايده معانا. فبيقول لها انت ساحره والتانيه ديت محاربه، موتوه انتم. فبتطلع شندو الصولجان السحري بتاعها وبتضرب عليهم بسحر الرياح، ولكن يوتسو بيلاقيها طلعت شويه هوا بسيط كده وما بيعملوش اي حاجه. بعدها شندو بتمشي وبتقول له انا مستوايا منخفض في اللعبه قوي وده كل اللي اقدر اعمله يعني. هاكوزي هي كمان كانت زي قلتها والواد المطالب منه بس ان هو اللي يقتله. بيجي يوتسو بقى علشان يمسك السيف بتاع هاكوزي، ولكن شندو بتقول له ان صاحب السلاح بس هو اللي بيقدر يمسكه. فبيطلع يوتسو الفاس الكبيره بتاعته وبيحدفها على الوحش، بس برضه الوحش بيكسرها بكل بساطه. بيضرب بعدها الواد وبيقع على الارض وبيبص كده على جسمه بيلاقي نفسه خلاص مات. بيبص بعدها على هاكوزي بيلاقيها هي كمان بتموت، وفجاه بقى بيفوق هما الاثنين. فبتقول له شندو ان اللعبه ديت ما فيهاش موت يا عم، لان ده مش جسمك الحقيقي، ولما بتموت هترجع تاني بعد 30 ثانيه زي اي لعبه. فبيقول لها طب يلا بسرعه بقى علشان نقتل الوحش ده. وفعلا البنت بتستخدم الصولجان بتاعها علشان تطلع التراب يشتت الوحش، ويوتسو بيهجم بسرعه بالسلاح بتاعه، ولكن الوحش بيضربه تاني على دماغه، بس الواد بيقدر يغرس السلاح في جسمه وبعدها هما الاثنين بيقعوا على الارض. وبكده الواد قتل اول وحش ليه في العالم ده. المهم يوتسو بيرجع بعد 30 ثانيه وبيسالهم هو ايه اللي هيحصل لو احنا الثلاثه كلنا متنا. فشندو بتقول له ان لو اي حد فينا مات في اللعبه فهيصحى بعد 30 ثانيه، بس لو كلنا متنا مش هنصحى وهنموت في العالم الطبيعي بتاعنا كمان. الواد طبعا بيتصدم وبيحس ان هو خلاص محاصر. بالليل بقى بيقعدوا يبصوا على الخريطه بتاعت اللعبه وبيلاقوا نفسهم لسه في البدايه. بيتفقوا بعدها انهم يروحوا للقريه علشان يعرفوا ايه الطلب بتاعهم وينفذوا المهمه الجديده. فبتقول له شندو بقى لو نفذت المهمه تقدر تسال ملك اللعبه سؤال واحد، ولو سالته فلازم يجاوبك عليه. وانا بعد مهمتي سالته وقلت له انت اخترتني ليه؟ فجاوب عليا وقال لي لان في حد انتم تعرفوه طلب مني كده. هاكوزي هي كمان سالته وقالت له انتم مين؟ فقال لها احنا ناس من المستقبل. يوتسو بقى بيقول لهم خلاص تمام ماشي، انا حاليا هبدا نوبه الحراسه بتاعتي. وبيقف بعدها علشان يحرسهم، بس فجاه بيسمعهم بيصرخوا، ولما بيروح هناك بيلاقي النار مولعه في المكان وهاكوزي مرميه على الارض وايديها مقطوعه. وفجاه بيظهر وحش ضخم وماسك شندو وهي بتقول له اهرب بسرعه يا يوتسو، انت مش هتقدر تقتل الوحش ده. الوحش بعدها بياكل البنت قدامه وطبعا هي كده ماتت. يوتسو بقى بياخد جسم هاكوزي وبيهرب بسرعه، وبعد فتره البنت بترجع للحياه. هاكوزي بقى بتقف وبيتكلموا ولكن دراعها ما بيبقاش رجع. بتقول له ان هو مش هيرجع يتكون مره تانية الا لما نقتل الوحش ده او نطلع الدراع من بطنه. فبيقول لها معنى كده ان شندو مش هترجع الا لما نقتل الوحش او نخرجها من بطنه. فالبنت قالت له ايوه. قال لها تمام، لازم نحاول نكمل المهمه قبل ما نحارب الوحش علشان رتبتنا تعلى وقوتنا تزيد. وفعلا بيكملوا طريقهم وبيروحوا للقريه القريبه وبيبقى الناس فرحانين جدا بيهم. بيروحوا بعدها بقى لكبير القريه وبيسالوه عن طلبه يعني والمهمه اللي المفروض ينفذوها. فبيقول لهم الطلب بتاعي انكم تقتلوا وحش ضخم جدا ظهر قريب من القريه. الاتنين طبعا لما بيشوفوا بيتصدموا لان هم علشان ينفذوا المهمه الثالثه لازم يحاربوا الوحش اللي هم بيهربوا منه اصلا. بعدها العيال بتكون محبطه جدا، بس هاكوزي بتقول له احنا لازم نروح علشان ننقذ شندو. فبيقول لها يوتسو انت ازاي محاربه ومفيش منك اي فايده، خليكي هنا في القريه علشان ما تموتيش وانا هتصرف. لكن البنت بتجري وراه وبتقول له انا عايزه اساعدك. فبيقول لها مش هينفع تيجي لانك لو مت احنا كلنا هنموت. وبيروح بعدها علشان يدور على وحوش علشان يقتلها ويعلي الرتبه بتاعته ويزود قوته. فعلا بيلاقي مجموعه من الوحوش قدامه وبيقتلهم والرتبه بتاعته بتزيد. بيشوف بعدها لوحه البيانات بتاعت هاكوزي وبيتمنى لو كان هو المحارب بدلها. وفي اللحظه ديت بيعرف انها ماتت وبيقول ازاي انا سايبها في القريه علشان ما تموتش، هو ايه اللي حصل؟ بيروح جري على القريه وبيلاقيها بتتحرق. فبيفتكر بعدها المهمه بتاعتهم وانهم لازم ينفذوا طلب كبير القريه، وطالما القريه باظت فشكلهم كده فشلوا في المهمه ولا ايه؟ ولكن لا، لما بيبص على لوحه البيانات بتاعتهم بيلاقي هاكوزي رجعت للحياه مره تانية. فبيستغرب وبيفضل يدور على الناس اللي في القريه بس مش بيلاقي اي حد. فبيروح بعدها عند دايره التسجيل للذكريات وبتشوف هاكوزي بتكلم طفل صغير وبتقول له انا الحقيقه مريضه بمرض خطير جدا وما بقدرش ابذل اي مجهود علشان ما اموتش، بس انا في العالم بتاعكم مش حاسه بالمرض ابدا، قوتي بتزيد كمان، ولما ارجع للعالم بتاعنا هخترع ادويه تعالج المرض بتاعي وكمان الامراض اللي موجوده في العالم كله.
بتقول له. بعدها البنت بصوت حزين كده بتقول له انا مش مفيدة لاي حد، ولكن بحاول اساعد الناس وانقذهم على قد طاقتي. يوتسو بقى لما بيسمع الكلام ده بيتضايق جدا لانه ظلمها. بيشوف الذكريات كمان الوحش الضخم وهو بيهجم على القرية والناس بتهرب، وفي اللحظة ديت بيظهر الوحش ورا يوتسو والواد بيجري بسرعة لانه لو مات كلهم خلاص هيموتوا. بيفضل يهرب لحد لما بيلاقي قدامه وحش صغير وبيهجم عليه بسرعة وبيموته علشان الرتبة بتاعته تعلى وقوته تزيد. بس اول لما رتبته بتعلى الزمن بيقف، الوحش بيتجمد في مكانه وبيظهر ملك اللعبة بيقول له مبروك يا باشا، الرتبة بتاعتك علت ووصلت لرقم 10، من حقك تغير المهنة بتاعتك. وبعدها بيدور عجلة الحفر وبيتمنى يوتسو ان هو يبقى محارب، ولكن للاسف بيبقى طباخ. بيتضايق في الاول كده من الوظيفة، ولكن بيقول انا كده ممكن الاقي سكينة في الاسلحة بتاعتي، وفعلا بيلاقي سكينة. بيتحول بقى للبس الطبخ وبيمسك السكينة وبيبص على جسم الوحش، بيقدر فعلا يشوف اعضائه، وديت واحدة من مميزات مهنة الطباخ. بيعرف بقى المكان اللي يضربه فيه وبيرجع الزمن تاني، بيضرب بالسكينة فعلا في جسم الوحش والوحش بيقع على الارض ولكن ما بيموتش. وفي اللحظة دي بقى شيندو وهاكوزي بيرجعوا للحياة تاني وبيخرجوا من بطنه. شيندو بقى بتقول له انا ما كنتش متوقع انك تنجح في المهمة، ولكن هو ايه اللي انت لابسه ده؟ فبيقول لها اصلا انا بقيت طباخ. والوحش هو كمان في الوقت ده ما كانش لسه مات وبيستعد علشان يهجم عليهم، ولكن واضح ان الوحش ابتدى يتعب بسبب الجرح اللي في بطنه. وفعلا الواد بيهجم على الوحش وبيدخل السكينة فيه، ولكن جلده بيبقى صلب جدا وما بيعرفش يوصل له. بيحاول الوحش يضرب يوتسو وبيضرب البنتين وبيموتهم، ولكن بيرجعوا للحياة تاني. بيقول يوتسو بقى لشيندو استخدمي سحر الرياح بتاعك، وبعدها بيهجم على الوحش بكل غباء. بيدخل فعلا السكينة جوه الجرح وبيحاول يضربه بالسكينة هناك، ولكن الوحش بيطلعه وبيرميه بعيد. وشيندو بتطلع على ظهره في الوقت ده وبتستخدم الصولجان بتاعها وبتطلع الرياح وبتفجر دماغه. بعدها الوحش بيقع، وكده تمت المهمة اخيرا وبنجاح. بيظهر بعدين ملك اللعبة بقى ورا يوتسو وبيقول له انت دلوقتي تقدر تسألني السؤال بتاعك. الواد طبعا بيتصدم، ولكن كان محضر له السؤال اصلا. بيقول له هو احنا بعد ما نخلص المهمة بتاعتنا ايه اللي هيحصل؟ سيد اللعبة بقى بيوري له فيديو للمدينة بتاعتهم مستقبلا واللي اتدمرت وانتشر فيها الوحوش. بيشوفوا بعدها وحش ضخم جدا وخطير، وفجأة الكل بيرجع للعالم الطبيعي بتاعهم. هاكوزي بقى لما بترجع بتكون مظلومة وبتقول لهم هو احنا المفروض نحارب الوحش ده ولا ايه؟ فبتقول لها شيندو مش عارفة، بس ما علينا احنا يلا بينا نعيش حياتنا الطبيعية دلوقتي ونستعد علشان نرجع للعبة تاني. فيوتسو بقى بيسألهم كده وبيقول لهم هو ايه اللي هيحصل لو فضلنا في العالم بتاعنا؟ شيندو بتقول له هنموت كلنا، وبيبصوا على الساعة كده بيلاقوا ان الوقت ثابت وهم اصلا رجعوا في نفس الوقت اللي اتنقلوا فيه. بيعرفوا بقى ان الزمن جوه اللعبة مختلف عن الزمن بتاعهم وهم يعتبروا ثابتين في المكان. وبعدها بقى شيندو بتطلب من يوتسو يوصل هاكوزي على البيت علشان هي تعبانة يعني ومش هينفع تمشي لوحدها. ولما بيمشي بيبص بقى للمدينة وبيقول لنفسه انا بكره الناس دي، بس واضح ان المهمة الاساسية بتاعتي ان انا انقذ المدينة دي من الدمار والشكل اللي جاي نار. بالليل بقى الواد بيفضل يتدرب وبيدرس شوارع المدينة، وفجأة بيتصل ملك اللعبة عليه بيقول له اسمع التعليمات اللي انا هقولها لك علشان دي المهمة الجديدة بتاعتك. انت دلوقتي مطالب بانك تضم بنت جديدة للمجموعة بتاعتكم، والبنت ديت موجودة في مدرسة البنات. فعلا يوتسو بيروح لهناك وهو بيكلم ملك اللعبة، بيلاقي مجموعة من البنات بيتنمروا على بنت وبينقذها منهم بالعافية. بيمشوا هما الاتنين مع بعض وبيسأل بعدها البنت وبيقول لها انت اسمك ايه وليه البنات دول كانوا بيتنمروا عليكي؟ فبتقول له انا اسمي يوكا، والبنات دول كانوا بيتنمروا عليا لاني بعمل فيديوهات على اليوتيوب وهم يعني متغاظين مني وعاوزين يعملوا زيي. وبعد فترة بقى يوتسو بيلاقي نفسه اتنقل للعالم السحري ودخل جوه اللعبة، والمرة دي بتكون معاهم يوكا واللي هي نفس البنت اللي انقذها يعني. بتبقى مستغربة المكان زيه، وبيظهر لها ملك اللعبة برضه بيقول لها على التعليمات. بيدور عجلة الحظ والمهنة بتاعتها بتظهر وبتكون ساحرة نار. بيقول لهم بقى ملك اللعبة المرة دي لو متوا هتصحوا تاني بعد 40 ثانية مش 30 زي كل مرة، والمهمة بتاعتكم انكم توصلوا البضايع لمدينة اسمها مدينة راديو قدامكم 40 يوم ويلا سلام. فعلا العيال بتستعد علشان ينفذوا المهمة الرابعة بتاعتهم، ولكن فجأة بيظهر قدامهم حشرة عملاقة بتطلع من جسمها حشرات تانية على شكل دودة وبترمي عليهم حشرات على شكل كور. بتيجي واحدة في يوتسو وبيموت، وبتستعد نموكا علشان تستخدم سحر النار، ولكن طبعا سلاحها ضعيف جدا لان رتبتها لسه قليلة وبيتخبط فيها حشرة تانية وبتموت هي كمان. شيندو وهاكوزي بس اللي بيكونوا مستخبيين، وبعد ال 40 ثانية العيال بتفوق تاني. الواد يوتسو بقى بيطلع السكينة وبيقدر يضرب الكور اللي جاية عليه، وبيكون البنات مستغربين جدا هو ازاي قوته زادت بالسرعة دي. بعدها بقى الحشرة العملاقة بتهجم عليه، والواد بينط على الحشرة وبيطلع على ظهرها، بيطلع السكينة بتاعته وبيقطع رجولها، وبيطلب من هاكوزي تستخدم السلاح بتاعها. بيمسك ايديها فعلا بالسلاح وبينزل على الحشرة العملاقة وبيقتلها فعلا. وفعلا بعدها الرتبة بتاعتهم
بتزيد. بالليل بقى وهم نايمين بتقوم شيندو بتشوف يوتسو وهو بيتدرب وبيقعدوا مع بعض. شيندو بتمسك ايده كده وبتقول له انا مش قويه زي ما انتم فاكرين، انا ضعيفه جدا ومحتاجاك تساعدني ننهي اللعبه ديت ونرجع للعالم بتاعنا. الواد لما بيشوفها في الحاله ديت بيتاثر جدا وبيوعدها ان هو هيساعدها ومش هيسيبها ابدا. بعدها بقى وتاني يوم العيال بتروح للقريه اللي دمرها الوحوش، ولكن ما بيلاقوش الناس فيها. بيبقوا بقى مش عارفين هيعملوا ايه علشان يوصلوا لمدينه راديو دي، وايه البضايع اللي هم المفروض يوصلوها للمدينه ديت اصلا. بيظهر بعدها شخص كده راكب على حصان، وبيبقى الحصان ده شكله غريب. بيسالوه بعدها عن موقع مدينه راديو، فبيقول لهم مكانها بعيد جدا وفي اخر المملكه، انتم محتاجين 35 يوم بس علشان توصلوا هناك. العيال طبعا لما بتسمعوا بيتصدموا، وبيقول لهم الراجل انتم لازم تستخدموا خيول كمان، لانكم لو مشيتم على رجليكم فمش هتوصلوا اصلا غير بعد سنه. فشيندو بعدها بتطلب منه يديلهم الحصان بتاعه، ولكن بيقول لها انا ما اقدرش لاني محتاجه بستخدمه، ولكن لو عاوزين احصنه ففي مسابقه قتاليه بتتعمل دلوقتي في المدينه اللي جنبنا، واللي هيفوز فيها هيكسب 3 احصنه. فبيفرحوا جدا وبيقرروا يشتركوا في المسابقه دي. وفي طريقهم بقى بيشوفوا مجموعه من قطاع الطرق، والقطاع دول بقى بيقولوا دول شكلهم مجموعه من الابطال، احنا لو خطفناهم هناخد فديه كبيره. وبيهجم عليهم واحد من البلطجيه، ولكن يوتسو بيتفادى هجمته. وفجاه بيظهر صوره لملك اللعبه وبيقول له رتبتك قلت علشان ممنوع تهاجم البشر. فالواد بيتصدم وما بيكونش عارف يعمل ايه، وبيقرروا يجروا ويهربوا بسرعه علشان القطاع دول ما يقبضوش عليه. ولكن القطاع دول بيقدروا يقبضوا على شيندو، ويوكا بتاخد اجوزي وبيروحوا علشان ينقذوها. اما يوتسو بقى فبيسيبهم وبيروح يشترك في المسابقه القتاليه، بس للاسف يوكا واكوزي بيتقبض عليهم هم كمان. وتحس ان العيال دي جايه عليه بخساره يا صديقي. يوتسو بقى في الوقت ده بيحارب الوحوش الصغيره وبيقدر يقتلهم، وبيزود رتبته وبيظهر له ملك اللعبه. بيحرك بعدها عجله الحظ وبيترقى وبيبقى ساحر. بيعرف بقى ان هو بقى معاه سحر العلاج، وكمان بقى بيقدر يقنع اي حد باي حاجه بسهوله. بعدها بقى يوتسو بيروح لمكان المسابقه وبيقدم فيها علشان ياخد الخيول، ولكن للاسف بيخسر وبيتقتل في اول جوله. البنت بقى اللي كسبته اسمها كاهيا، وديت المفروض يعني بنت ملك المدينه. الواد بقى بيروح يترجاها وبيقول لها بالله عليك انا محتاج الخيول اللي في المدينه بتاعتكم. فالبنت بتقول انا موافقه، ولكن بشرط واحد وهو انك تساعدنا نقتل وحوش كتيره. بعدها بقى العيال بتروح لقائد المدينه وبيوافق يديلهم حصان واحد بس. فعلا بقى بالحصان ده بيقدر يوتسو وكاهيا انهم يروحوا ينقذوا البنات، وبيعرفهم يوتسو ان هو ما جابش غير حصان واحد معاه. بتظهر كاهيا بقى فجاه وبتقول لهم انا هجيب لكم خيول تانية، بس بشرط تخلوني اجي معاكم واعلمكم القتال بالسيف، لانكم طبعا ما بتموتوش وانا بكده اعرف اموتكم براحتي وتصحوا تاني. العيال طبعا بتتصدم من اللي هي بتقوله وبيحسوها دماغها مشاعه كده يا صديقي. فعلا بقى بتبدا رحلتهم وبيقابلوا وحوش صغيره كده في طريقهم، بيقدروا يهزموهم وبيكملوا الرحله. وبيبصوا على الخريطه بيبقى فاضل 15 يوم بالظبط و5 ساعات على نهايه المده. وفجاه بقى بيلاقوا في الطريق مجموعه وحوش على شكل ذئاب بتهجم على الناس. بتنزل هاكوزي بقى وبتقول لهم انا لازم انقذ الناس دي، مش هسيبهم يموتوا وانا موجوده. يوتسو بيقول لها ست تنيلي انت عارفه تعملي اي حاجه، وبعدين يعني لو احنا رحنا انقذناهم كده هنتاخر على المهمه بتاعتنا. فبتقول له انا مستعد اضحي بحياتي علشان انقذ اي انسان. يوتسو بقى لما بيسمعها بيتاثر وبينزل هو كمان وبيقول لها وانا معاكي. فعلا بينزلوا من العربيه وبيهجموا على الوحوش، لكن الوحش بيضرب هاكوزي وبيهجم عليها ويعضها من رقبتها، والوحش التاني بقى بيضرب الطاسه من ايد يوتسو وبيطيرها. الواد في الوقت ده بيستخدم الاقناع السحري بتاعه وبيحاول يقنع الوحش ان هو يبص وراه، لكن الوحش بيفضل يهجم عليه برضه وما بيرضاش يسمع كلامه. لكن يوتسو بيقدر يضرب الوحش في عينه وبيكون خلاص هيقتله، بس الوحش التالت بيكفره وبيقتل يوتسو، والمفروض كده يستنى ل 40 ثانيه علشان يصحى. وفي اللحظه ديت بقى الجنود اللي في القافله بيهجموا على الوحش وبيقتلوا واحد منهم. ال 40 ثانيه كمان بتاعت هاكوزي بتخلص وبتقوم وبيشوفها يوتسو كانت رايحه ناحيه الوحش، والوحش هو كمان شافها وبيهجم عليها. البنت بقى بتفضل ثابته في مكانها وبتفضل تقلب في الاسلحه بسرعه رهيبه. بتقول انا لامتى هفضل ضعيفه كده، انا لامتى هفضل الكل يلحقني، انا مش هكون ضعيفه تاني. الوحش هو كمان بقى بيهجم عليها بسرعه جدا، واول لما الوحش بيقرب منها بتطلع السيف بتاعها وبوم بيدخل في الوحش وبيقتله. بعدها ال 40 ثانيه بتاعت يوتسو بتخلص والوحش اللي فاضل بيهجم عليه علشان يقتله، ولكن الواد بيجري بسرعه ناحيه عربيه اصدقائه، واول لما بيقرب منها بتظهر كاهيا وراه وبتطير رقبته، وبكده اخيرا الكل اتلحق. بعدين بقى يوتسو بيبدا يعالج في المصابين اللي في القافله، وقائد القافله بيظهر وبيشكره على اللي عمله. بيساله بيقول له انتم رايحين فين؟ فبيرد قائد الجنود وبيقول لهم رايحين على مدينه راديو علشان نودي الاتنين رجاله دول واللي معاهم الطفل علشان يتعدموا هناك لانهم خالفوا اوامر الملك وما سمعوش الكلام. هنا بقى العيال بتفكر وبيقولوا لنفسهم ان ممكن البضائع اللي ملك اللعبه عايزنا نوصلها هي الناس دول، ولا ده فخ معمول لنا علشان ملك اللعبه يشوفنا ولا ايه؟ هنا اتحطوا ما بين خيارين، يا ينقذوا الناس من الموت او ينفذوا المهمه
المهمة. في اللحظة ديت بقى كاهيا بتقول لهم الملك بتاعكم ده ظالم جدا، عايز يقتل ناس بريئة لمجرد مخالفتهم للأوامر، وكمان مش عاوز يقتلهم في مدينتهم، لأ ده عاوز يقتلهم في مدينة تانية علشان شكله بيفكر يحتل كل المدن، عايز يعمل لنفسه سمعة ويخوف بقتل الناس ديت كل المدن اللي عايز يحتلها. أنا عمري ما أسمح بحاجة زي كده. بس قائد القافلة بقى بيقول لها أنا عارفك يا كاهيا، أنت قائدة الفرسان في مدينة صغيرة، مدينتك ملهاش أي لازمة، ولو عرضتينا الملك هيدمر المدينة بتاعتكم كلها. بعدها الاتنين بيستعدوا علشان يهجموا على بعض، ولكن شندو بتمنعهم في اللحظة الأخيرة. يوتسو بقى بعدها بيجمع البنات وبيقول لهم احتمال البضائع اللي هنوصلها لمدينة راديو تكون الناس دي. قال لهم يعني وانا من رأيي نروح معاهم لمدينة راديو نوصل الناس دي هناك، ولو المهمة اتنفذت فخلاص هننقذ الناس دي، اما لو لا فهننقذ الناس ديت برضو بعدها ندور على المهمة. في اللحظة ده بقى مساعد القائد بيقول انا شايف انهم ما كانش لازم يجوا معاهم. القائد بيقول له ما تقلقش، احنا لازم نوصل المساجين دول لمدينة راديو، وبالنسبة للابطال فانا محضر لهم مفاجأة رهيبة. بيبدأوا فعلا يتحركوا، ولما القافلة بتقف علشان يرتاحوا يوتسو بيطلب من قائد القافلة ان هو يكلم الكاهن، ولما بيكلم الكاهن فعلا بيسأله انتم مين وايه اللي رماكم هنا. الكاهن بقى بيرد عليه وبيقول له احنا مجموعة من الناس اعتنقنا دين جديد. الملك بقى اتضايق جدا من ده وقتل ناس كتيرة مننا جدا، عذبهم وحرق بيوتهم وقرر ان هو يعدمنا في مدينة راديو احنا والطفل ده علشان بس نكون عبرة لكل الناس، وانا مش عاوز حاجة من الدنيا غير بس ان الطفل الصغير ده ينجو من حكم الاعدام. يوتسو بقى لما بيسمعهم بيتأثر جدا وبيفهم كل حاجة بتحصل. بعدها بقى لما بيتجمعوا يوتسو بيسأل قائد القافلة وقال له انتوا ليه عاوزين تقتلوا الناس دول؟ فقال له الملك بتاعنا طيب جدا، عاوز يجمع كل المدن تحت حكمه علشان ينشر الخير والسلام والعدل، وعلشان كده انا بسمع كلامه. وقتها يوتسو بيقول في نفسه كل واحد منهم عنده منطق مقنع ومؤمنين بافكارهم، شايفين ان اللي بيعملوه هو الخير الصح، ولكن احنا مش عارفين الدنيا هتودينا على فين. وفجأة في نص الكلام يوكا بتقول لقائد القافلة انت فاكرنا هنصدق الكلام العبيط اللي بتقوله ده؟ اي ملك بيحاول يحتل المدن بيبقى بيحاول بس يحسن صورته قدام الناس ويظهر يعني ان هو بينشر العدل والخير، لكن في الحقيقة الملك بتاعكم ده ملك ظالم ممكن يقتل ناس ابرياء علشان بس يوصل لهدفه. وابسط مثال اللي عمله ده قائد الطائفة لما بيسمعها بيتعصب وبيقول لها انا ما اسمحلكيش تقولي كده، انا ما اسمحلكيش تتكلمي على الملك بتاعنا بالطريقة الواقحة دي. يوتسو وشندو بقى بيحاولوا يهدوا الموضوع وفعلا بيمنعوا الكلام في الموضوع ده نهائي. بعد كده كاهيا بقى بتدربهم على استخدام السيف وبتشرح لشندو ازاي تستخدم السلاح علشان تدافع عن نفسها. في الوقت ده بقى كوزي بتقول يوتسو احنا فاضل لنا 13 يوم و12 ساعة لسه ما عرفناش ايه البضايع اللي هننقلها ولا حتى وصلنا لمدينة راديو دي. بيكملوا طريقهم بقى لحد لما بيوصلوا عند جبل كبير وبيقول لهم قائد الجنود احنا لازم نعدي من وسط الجبل ده، ولكن انا اعرف طريق مختصر لو دخلنا فيها نوصل بسرعة جدا. فعلا بيتحركوا في الممرات اللي في وسط الجبال، وواحد من مساعدين كاهيا بيساعد يوتسو علشان يزقوا العربية بتاعتهم. بيقول المساعد انا مبسوط جدا علشان انا معاكم في الرحلة دي، انا ليا الشرف ان انا اكون جنبك يا بطل. يوتسو بقى لما بيسمعه بيرد عليه وبيقول له انت انسان طيب جدا على فكرة. بيكملوا طريقهم لحد لما بيوصلوا لتحت في الجبل وبيدخلوا جواه. بيقول لهم بقى قائد الجنود الكهف ده فيه آلات معدنية لازم نستخدمها علشان تفتح لنا الطريق، والمكان ده بقى بيبقى عبارة عن قاعة ضخمة جدا، وفعلا بعد ما بيستخدموا الآلات بتندفع المية والترس بيبدأ يتحرك وبيظهر طريق حجري قدامهم. لكن فجأة باب الكهف بيتقفل عليهم. بيظهر قائد القافلة كده من مكان وبيقول لهم دي نهاية الرحلة بالنسبة لكم، واحنا عمرنا ما هنسافر مع ناس بتهين الملك بتاعنا، حاولوا تنقذوا نفسكم وتخرجوا من هنا، مع ان الشك انكم تقدروا تعملوا كده، يلا سلام. طبعا العيال بيتصدموا كلهم لان وقت المهمة قرب ينتهي، لو ما نفذوهاش في الوقت ده هيموتوا كلهم. يوتسو اكتر واحد فيهم كان مصدوم ومش عارف هيعمل ايه، وفعلا لما بيوصل الطريق الحجري بتقف عليه كاهيا كده وبتقول لهم يلا نبدأ نتحرك، يلا نحاول نطلع من هنا. فعلا بيبدأوا يتحركوا وبتقابلهم شواكيش عملاقة في ممر مستحيل اي حد يعرف يعديه، ولكن يوتسو بيفهم اللعبة وبيطلع لمكان عالي كده وبيلاقي مجموعة من الاحجار اللي مرسوم عليها رموز. بيختار حجر منهم وبيبدأ يحركهم في اتجاه مختلف، وفعلا الشواكيش بتبدأ حركتها تقل لحد لما بتقف تماما. بيتحركوا بعدها بالعربية ببطء علشان ما يتزحلقوش ويقعوا من على الممر ده. يوكا طبعا كانت مرعوبة، وفعلا بيوصلوا عند ممر تاني. بيقول يوتسو بقى واضح ان الممر ده سهل جدا والمفروض نمشي فيه وخلاص، لكن لما بيبدأ يمشي بتظهر حيطة بتضربه والواد بيقع على الارض من مكان عالي وبيموت. بيصحى بعد 40 ثانية وبيقول انا المفروض كنت اخد بالي واعرف ان الموضوع اكيد مش سهل كده. هاكوزي
كوزي بقى بتقول لهم انا عندي فكرة علشان نعدي من هنا. بتجيب ورقة وقلم وبتبدأ تحسب الوقت اللي ما بين كل حيطة. فعلا بيعرفوا الوقت الحقيقي وبتبدأ شندو تمشي في الممر. بتنجح انها تعدي وبيوصل البنات كلهم وبيقولوا ليوتسو احنا هنتحرك ونحاول نكمل المهمة بسرعة، اما انت فحاول تخرج من هنا بأسرع وقت. فعلا الواد بيحاول ان هو يطلع ولكن بيفشل. البنات بيوصلوا بقى عند باب كبير ولما بيفتحوه بيلاقوا قدامهم وحوش صغيرة وبيشوفوا كمان قدامهم تمثال ضخم لازق على الحيطة، ولكن بيتفاجئوا بان التمثال ده نزل على الارض وبيبصوا لهم كده وبيساعد علشان يقتلهم. في الاثناء ديت بقى يوتسو كان بيحاول لسه يطلع، بيقدر يطلع اخيرا ولكن بيكون متعصب جدا. بيقول انا هقتل اللي حبسنا هنا. بيكمل طريقه وبيحاول يمشي في المكان وبيبقى مش شايف اي حاجة من الضلمة اللي حواليه لحد لما بيلاقي دايرة ذكريات كده وفعلا بيلمسها. اول لما بيلمسها بيشوف البنات وهم واقفين بيعيطوا. المساعد بتاع كاهيا ميت قدامهم ويوتسو بيلاقي جثة الراجل ده. بيفتكر الذكريات اللي كانت بينهم وبيبقى زعلان على الاخر. بيقول انا اكيد هنتقم من اللي حصل ده، مش هسيب تضحيتك تروح بالساهل يا صاحبي. بيكمل طريقه جوه الكهف فعلا والبنات بتكون الوحوش بتهجم عليهم. بيبداوا يحاربوها ولكن عددها بيبقى كبير وبيقرب منهم الوحش الآلي الضخم ده. بتجري عليه كاهيا هي وشندو وبيوصلوا عند الدايره اللي في وسط الممر. بيشوفوا عليه مفتاح متعلق كده وبتقول كاهيا لازم ناخد المفتاح علشان نفتح الباب ونعدي الناحيه التانيه. بتهجم على الوحش فعلا وبتبدا تحاربه وشندو بتضرب الخفافيش وبتوقعها على الارض، ولكن فجاه الوحش الآلي بيغرس مخالبه في جسم البنت وبتقع بعدها من الممر في الميه وبتغرق. وشندو ما كانتش مصدقه، هي كاهيا ماتت ولا ايه؟ الوحش بقى بيبص لها كده وبترجع وهي مرعوبه لانها عارفه عمرها ما هتقدر عليه، ولكن وهي بترجع بتتكعبل في الخفاش اللي على الارض ده وبتموته. والوحش هو كمان بيهجم عليها علشان يقتلها، بس فجاه الزمن بيوقف. الوحش الآلي اتجمد في مكانه. شندو هي كمان بتفتكر كلام يوتسو وهو بيقول لها لما توصلي لرتبه رقم 10 الزمن هيقف ويطلع لك ملك اللعبه علشان تغير المهنه بتاعتك. فعلا شندو بتكون وصلت لرقم 10 بعد ما قتلت الخفاش ده بالصدفه. ملك اللعبه بقى بيظهر لها وبيلف عجله الحظ، والبنت برضه بتفتكر في كلام يوتسو لما قال لها لو الزمن وقف استغل الثواني ديت انك تهجم على الوحش اللي قدامك قبل ما يتحرك حتى. وفعلا بتروح ناحيه الوحش وبتهجم عليه وبيرجع الزمن مره تانية، ولكن شندو بتتحول بتبقى محاربه ومعاها سيف وبتضرب الوحش بالسيف بتاعها، ولكن ضلوعه بتبقى قويه جدا ما بتقدرش توصل لقلبه. الوحش بقى بيستخدم المخالب بتاعته وبيضربها بس بتقدر تنقذ نفسها وبتطلع بسرعه. تجيب السيف بتاعها وبتطلع الدرع وبتبص بعدها على جسم الوحش بتلاقيه مجروح وبتفتكر كلام كاهيا. بتفتكر اما علمتها ازاي تستخدم السيف وبتقول لها انها لازم تضرب في اماكن محدده علشان تعرف تقتل الوحش. فعلا بتحدد مكان القلب في الوحش وبتهجم عليه بسرعه جدا. بتحاول انها تغرز السيف في قلبه ولكن الوحش بيستخدم المخلب بتاعه وبيقطع لها ايديها، ولكن هي بتهرب منه وبتطلع على ظهره وبتمسك ايديها المقطوعه اللي فيها السيف وبوم بتغرسه في قلبه. الوحش اخيرا مات. يوتسو بقى بيكون يجري علشان يلحق يوصل عند البنات وبيوصل فعلا في اللحظه دي. الوحش الآلي بقى بيقع على الارض وشندو بقى بتقول له انت اتاخرت قوي كده ليه؟ ده انا قدرت اهزم الوحش بنفسي يا عم. بتقول له كمان ان كاهيا خلاص اتقتلت والواد على طول بيجري بسرعه وبينط في الميه. بيبص على كاهيا اللي مرميه على الارض وعماله تنزف وفعلا بيقدر ينقذها. ولما البنت بتفوق بتقوم وهي مش مصدقه انها لسه عايشه. بيقول لها المساعد بتاعها يوتسو هو اللي انقذك من الميه وقدر يعالجك كمان، ولكن بذل مجهود كبير واغمى عليه من التعب. البنت بقى بتبص عليه كده وبتقول له شكرا انك انقذتني، وفي عينيها نظره اعجاب وحب واضح جدا. في اللحظه ديت بقى بيوصلوا البنات وبيشوفوها وهي بتبص له باعجاب فبتتكسف منهم جدا. بالليل بقى كوزي بتقول له يوكا فاضل لنا 7 ايام و10 ساعات ومش عارفين يوتسو هيفوق امتى. وفجاه الواد بيفوق وبيقول انا فهمت كل حاجه. ايوه. البنات بتستغرب وبتقول له انت فهمت ايه؟ بيقول لهم انا فهمت ايه البضائع اللي احنا المفروض نوصلها. ملك اللعبه لما طلب مننا مهمات قبل كده ما حددش حاجه معينه، وكمان في المهمه بتاعتنا اي بضائع ممكن ناخدها وخلاص ونوديها لمدينه راديو وساعتها ننفذ المهمه بتاعتنا. ومعنى كده ان الناس اللي محكوم عليهم بالاعدام لازم ننقذهم، بس علشان نقدر ننفذ المهمه باسرع وقت لازم ننقسم لمجموعتين. انا ويوكا هنروح ننقذ الناس وشندو وكوزو يروحوا يدوروا على اي تاجر رايح للمدينه يكون معاه بضايع وتساعدوه في انكم توصلوها للمدينه، وبكده يبقى نفذنا المهمه بنجاح. طبعا كاهيا بتساله وبتقول له انا دوري هيبقى ايه؟ فبيقول لها انت اللي هتنفذي الانتقام الاخير وانا عندي خطه علشان نقدر نهزم القائد ده وننقذ الناس. فعلا شندو وكوزو بيتحركوا علشان يدوروا على تاجر معاه بضاعه. بيبقى معاهم كمان المساعد بتاع كاهيا
كاهيا. يوتسو بقى بيشرح لكاهيا ويوكا الخطة بتاعتهم وبيقول لهم انا عايز قائد الجنود يبعت رسالة للملك ان المهمة فشلت من غير ما يكون لكاهيا دخل في الموضوع علشان ما يهاجمش على المدينة بتاعتها. فعلا كاهيا بتفهم الخطة وبتقول له اتفقنا. وتاني يوم بيقدروا يلاقوا قائد الجنود فعلا وبيراقبوه من بعيد. وبالليل القائد بيبقى واقف يتكلم مع الجنود بتوعه كده بيحمسهم علشان يكملوا المهمة، ولكن بيتفاجئوا ان يوتسو داخل عليهم وبيسلم. القائد بيستغرب كده وبيقول له انت ازاي قدرت تهرب من الكهف؟ انا متأكد انك مت هناك. بيأمروا الجنود يقتلوه بسرعة. فبيقول لهم يوتسو نتكلم بالراحة لاني مش جاي علشان نتخانق، انا جاي بس علشان اتفاوض معاكم، وانتم عارفين كويس انكم مش هتستفيدوا حاجة لو حاربتوني، يعني لو قتلتوني مهما قتلتوني فانا هصحى كده كده بعد 40 ثانية وفي الاخر هقدر اقتلكم برضه. فبيقول له القائد يعني انت جاي هنا ليه دلوقتي؟ يوتسو بيقول له ان كاهيا والمساعدين بتوعها ماتوا في الكهف، واتنين كمان من الابطال اللي معايا وقعوا في حفرة مش عارفين يطلعوا منها، وما فاضلش غيري انا والبنت الفقر دي. بعدها بينادي على يوكا وبتظهر من وراهم وبيقول لهم انا هديكم فرصة لحد شروق الشمس، لو انتم ما سلمتوش لينا الثلاث اشخاص اللي معاكم انا هستعمل سحر الابطال بتاعي وهقتلكم كلكم. بعدها بيمشي هو ويوكا وبيسيبهم. بعد ما بيمشي بقى القائد بيتصدم وبيقف يتكلم مع جنوده علشان يعرفوا هيتصرفوا ازاي في الوضع ده. بيقول لهم احنا لازم نقتل الولد ده بسرعة علشان نقدر نخلص المهمة بتاعتنا. واحد من الجنود بيقول له ازاي يا ريس؟ ده واحد من الابطال ومهما قتلنا فيه مش هيموت. فالقائد بيقول له يبقى ما فيش غير حل واحد، لازم نقبض عليه ونحبسه معانا لحد لما تنتهي المهمة ويفشلوا. وفجأة بقى بيسمعوا صوت يوكا وهي بتدخل عليهم وبتقول لهم ازيكم. طبعا الرجالة بتترعب ويقولوا انت مين؟ اللي جابك هنا؟ فبتقول لهم وطوا صوتكم شوية لان انا جيت من غير ما يوتسو يعرف، انا جاي علشان اعرض عليكم صفقة هتخلصكم من كل الموضوع ده. القائد طبعا لما بيسمعها بيتصدم وبيقول لها انت عايزة ايه؟ بتقول لهم انا مستعد اخدكم دلوقتي واعرفكم المكان اللي يوتسو فيه علشان تقبضوا عليه وهو نايم. فبيقولوا لها وانت ليه تعملي كده اصلا؟ انت شكلك عاوزة توقعينا في فخ. البنت بتقول لهم لا انا مش فارق معايا يوتسو ولا غيره، انا مش عايزة مشاكل مع اي حد وعلشان كده عايز اخلص منه. القائد فعلا بيقتنع بكلامها وبيقول لها انا هاجي معاك انا واحد من الجنود. بيكلم بقى الجندي التاني وبيقول له افضل انت هنا واحرس المساجين دول. يوكا بقى بتبقى مبسوطة وبتقول لنفسها خطتك ماشية كويس جدا يا يوتسو. وفعلا بتكون مهمة يوكا ان هي تاخدهم وتشغلهم لحد لما يوتسو ينقذ المساجين. وكل لما يسألوها بقى في الطريق احنا هنوصل امتى بتقول لهم كمان شوية، لحد لما بيزهق قائد الجنود منها وبيأمر الجندي اللي معاه ان هو يقتلها بالسيف بسرعة. بيقول له يلا نرجع بسرعة لانه واضح ان ده كان فخ. بيربطوها فعلا بحبل علشان لو فات بعد 40 ثانية بيرجعوا مرة تانية بقى ناحية المكان اللي فيه المساجين. ولكن القائد بيتفاجئ، يوتسو واقف قدامه وبيقول له المهمة بتاعتك فشلت يا باشا، انا قتلت المساجين الثلاثة وجثثهم مرمين زي ما انت شايف كده، هو حتى الجندي بتاعك انا هولع فيه دلوقتي. فعلا بيولع في المكان كله والجندي بيصرخ وبيتحرق. بيقول له القائد انت اكيد مجنون، انت ازاي تحرقه وهو عايش؟ في اللحظة ديت يوكا بقى بتستخدم سحر النار وبتقطع الحبل اللي مربوطة بيه وبتهرب بسرعة وبتنط ورا يوتسو على الحصان. بيجروا هما الاتنين من المكان. يوكا بقى لما بتركب ورا بتقول كويس ده هما بيجروا ورانا زي العبط لانهم لو شافوا الجثث اللي بتتحرق هيكتشفوا الحقيقة كلها. هنا بقى بنعرف ان يوتسو انقذ المساجين الثلاثة بعد ما قبض على الجندي وربطه وغطى وشه واستخدم لبس المساجين ولبس اللبس ده لعرايس لعبة وكان عملها من القش علشان تبان شبه المساجين وان هو قتلهم يعني وولع في المكان كله. بيقول بعدها بقى يوتسو كده هما يبعتوا رسالة للملك ويقولوا له ان كاهيا والمساعدين بتوعها ماتوا والابطال هما اللي بوظوا المهمة بتاعتنا كلها، وبكده مش هتحصل اي مشاكل للمدينة بتاعت كاهيا. بيوصلوا فعلا عند كهف في الجبل وبيكونوا مخبين في المساجين الثلاثة. بعد ما الطفل ده اتعالج وفاق بيروح يوتسو بقى ليوكا كده وبيقول لها لو كاهيا عملت المهمة بتاعتها يبقى الخطة بتاعتي نجحت بالتمام والكمال. لكن لوكا بتقول له حتى لو احنا موجودين في لعبة وفي عالم غريب انت ازاي قدرت انك تحرق شخص وهو عايش؟ فبيقول لها ان العالم ده عبارة عن لعبة مش بشر حقيقي، وعادي يعني اما احرق اي حد. اما شيندو هاكوزي والمساعد بتاع كاهيا فبيبقوا قاعدين وهم محبطين جدا. بتقول بقى هاكوزي احنا بقالنا 3 ايام لسه مش لاقيين اي تاجر لحد دلوقتي، الوقت بتاع المهمة بتاعتنا قرب ينتهي وشكلنا كده هنموت ولا ايه؟ في نفس الوقت ده بقى كان قائد الجنود متضايق جدا لدرجة ان هو بيعيط وده بسبب فشل المهمة بتاعته. وكده الملك مش هيثق فيه مرة تانية. فعلا بيبعت للملك رسالة بكل اللي حصل ده وبيقول يا ترى الملك هيعمل فينا ايه لما نرجع. ولكن بوم بنتفاجئ ان الجندي بتاعه بيتقتل. ايوه الوحش كاهيا ظهرت في المكان وبتقول له ما تخافش من الملك بتاعك لانك اصلا مش هترجع له. القائد طبعا بيبقى مش مصدق اللي بيحصل وبتقول له كاهيا بقى بطريقة مرعبة
مرعبة كده: امسك السلاح بتاعك لان ما بحبش استقوى على الناس اللي زيك. فعلا القائد بيمسك السلاح وبيهجم عليها بقوة، ولكن هي بتستخدم السيف بتاعها وبتقطع له ايديه، بعدها رجليه، بعدها الجندي بيقع على الارض وهو بيصرخ من الالم، ولكن هي بتقطع رقبته بالسيف وبتقول له: انا كده انتقمت للمساعد بتاعي. وعلى الناحية التانية بقى في القصر الملكي، بعد ما الملك عرف الاخبار ديت بيكلم واحد من رجالته بيقول له: الابطال دول رغم ان هم طيبين وما بيأذوش البشر، ولكن اتدخلوا وبوظوا المهمة بتاعتنا، علشان كده انا عايزك تدور على اي طريقة علشان اقتل الابطال دول وانتقم منهم. فعلا الراجل بيرد عليه وبيقول له: انا هنفذ كل اللي هتطلبه مني. وشكله كده ما بيهزرش يا صديقي. في الوقت ده بقى يوتسو بيقول له: يوكا انا عايز اخد معايا 3 حاجات، احتمال يكونوا هم البضايع اللي مطلوبة مننا نوصلها للمدينة. راديو فعلا بيحط له 3 صناديق صغيرة كده في العربية، وبتقول له يوكا وهي خايفة: انت متأكد انك عايز تاخد الصناديق دي فيها حاجات غريبة جدا. بيقول لها: احتمال ديت تكون البضاعة. وفعلا بيبدأوا يتحركوا علشان يقابلوا شندو. بتبص بقى كاهيا كده على يوتسو اللي كان في الوقت ده بيكلم الولد الصغير، وبيبقى واضح انها معجبة بيه جدا. بتفضل يوكا بقى تبص لها بطريقة خبيثة كده وبتتأكد ان شكلها كده بتحبه. ولما بقى بيقفوا في الطريق، كاهيا بتروح ليوتسو كده وبتكون عايزة تعترف له بحبها، وبتقول له: انا عايز اقول لك على حاجة. طبعا يوكا بتبقى مستخبية ورا الحصان وعايزة تسمع هي هتقول له ايه، ولكن كاهيا بتتكسف منه وما بترضاش تقول له حاجة، وبيكملوا طريقهم بعدها عادي. يوكا بقى بتكون مبسوطة ومستمتعة جدا بالاحداث الرومانسية اللي بتحصل حواليها، وبيبصوا عليها كده وهي بتعمل حركات غريبة بتحاول تلفت نظر يوتسو. والولد ده بيسأل يوتسو بيقول له: هي البنت ديت بتعمل كده ليه؟ هي طبيعية؟ فيوتسو بيقول له: يا عم عادي، سيبك منها، ده دماغها مشيعة. بتفضل يوكا بقى تعمل خطط خبيثة طول الطريق عشان تخلي كاهيا تعترف بحبها ليوتسو، ولكن كل خططها بتفشل لدرجة ان هي طلبت من كاهيا ان هي تساعد يوتسو في الطبخ علشان يعني يعرفوا يتكلموا مع بعض، وتدي لها فرصة تعترف له. ولكن ما بتلاقيش كاهيا اصلا، واول ما بتشوفها بتلاقيها داخله عليهم وهي شايله شيء كبير جدا وضخم، وبتقول لهم: انا اصطدت الخنزير ده علشان ناكله، وهي ديت الطريقه بقى اللي انا هساعد بيها يوتسو في الطبخ. طبعا يوكا بتتصدم وبتقول لنفسها: البنت ديت غريبه قوي فعلا. فبتفكر يوكا في خطه جديده تساعدها بيها، وبتطلب من يوتسو ان هو يتدرب مع كاهيا على استخدام السيف يعني وكده. وبتقول لنفسها هي بتحب التدريب، واكيد يعني لما يتدربوا مع بعض هتتشجع وتتنحنح وتقول له حاجه. ولكن بتتفاجئ ان كاهيا خلصت على يوتسو وبتقول لها: يلا الدور عليك يا شاطره. بتفضل تجري وراها ويوكا بتهرب منها، وحرفيا مشهد من اكتر المشاهد اللي ضحكتني الصراحه. في الناحيه التانية شيندو بقى وهاكوزي بيلاقوا تاجر رايح لمدينه راديو ومعاه بضايع علشان يوصلها للمدينه. فعلا بيركبوا معاه علشان يوصلوا لمدينه راديو، وفي الوقت ده بيتحرك التاجر اللي معاه البضاعه ومعاه البنات كمان علشان يوصلوا للمدينه. ولما بيوصلوا لمدينه راديو بيودوا المساجين للكنيسه علشان يبقى مكان امن ومحدش يقدر يتعرض لهم، ولكن ما بيبقوش هم البضايع اللي المفروض يوصلوها، والمهمه لسه ما اتنفذتش. الحاجه التانية بقى اللي قال عليها يوتسو هي السيوف والحاجات بتاعه الجنود، ولكن برضه ما بتطلعش هي البضاعه المطلوبه. وكده بقى ما فاضلش غير الحاجه الثالثه والاخيره، واللي هي الحاجات اللي موجوده في الصناديق دي، وبتكون عباره عن رؤوس القائد والجنود اللي قتلوهم وقطعوهم يعني وحطوها في الصناديق دي. والغريبه دي بتطلع فعلا البضايع المطلوبه، وبيقدروا ان هم ينفذوا المهمه. في الوقت ده بقى شيندو وهاكوزي كانوا ماشيين كده مع التاجر اللي رايح لمدينه راديو، ولكن بيتفاجئوا ان المهمه اتنفذت، وبيتقابلوا كلهم في المدينه بيستعدوا بقى علشان ينفذوا المهمه اللي بعدها. وبتبقى المهمه الجديده بتاعتهم ان هم ينتشروا في المدينه كلها ويحاولوا يكبروا الخريطه بتاعتهم اللي هي الخريطه بتاعت اللعبه يعني اللي معاهم، ويوصلوا لاماكن كتيره جدا ما شافوهاش لحد دلوقتي. فعلا الاربعه بينفصلوا عن بعض علشان يغطوا مساحات اكبر، ولكن قبل ما يوتسو يتحرك بيقف في مكان كده وبيبص على البحر والشمس. بيتفاجئ بقى بان كاهيا جايه ناحيته، وبتبقى قررت ان هي تصارح يوتسو بحبها. فعلا بتقف جنبه وبتستعد علشان تقول له انا بحبك، بس بتلاقيه بيستعد علشان يمشي، والبنت بترجع عن كلامها بتساله بتقول له انت خلاص هتمشي؟ فبيقول لها لازم امشي علشان انفذ المهمه الجديده. كاهيا في الوقت ده بترجع بقى عن قرارها وبتمد لها ايده وبيسلم عليها، وبيقول لها بعدها انا فرحان جدا جدا ان انا شفتك، اتمنى اشوفك مره تانية. وبعدين بيمشي. البنت طبعا بتقرر انها تكتب المشاعر جواها وما بترضاش تقول له حاجه، وبتفضل واقفه كده تبص عليه من بعيد، وشكلها كانت واقعه جامد الصراحه. في الاثناء ديت بقى يوتسو والبنات بيبداوا ينتشروا علشان ينفذوا المهمه بتاعتهم، ولكن التلج بيبدا ينزل وعاصفه ثلجيه بتغطي المكان كله. يوتسو بيغير اللبس بتاعه علشان يتدفى وبيبدا يتحرك في وسط العاصفه الجليديه، ولكن الموضوع بيبقى صعب جدا، البرد شديد جدا وهم مش متعودين عليه وشكلهم خلاص هيموتوا. هاكوزي بقى بتتعب في نص الطريق وبتقع على
الارض وبتبقى على وشك انها تموت من البرد. بتقول انا مش عايزه اموت وبتبقى قاعده تعيط. يوكا بقى كانت بردانه جدا ومش قادره تتحرك، وشندو هي كمان بتحاول تمشي ولكن بتتعب وبتنهار، ما بتبقاش قادره تتحرك هي كمان. تلجو كمان في الاثناء ديت بيبدا يغطيهم كلهم وبيبقوا على وشك الموت. اما يوتسو بقى فبيفضل ماشي وسط التلج وهو بيقول مده المهمه فاضل عليها 6 ساعات فتنتهي، لازم نوصل للمكان المطلوب علشان ننفذ المهمه دي. ولكن بنتفاجئ بوحش عملاق قدامه وبيضربه ضربه قويه جدا وبيرميه على الارض. الوحش بيحاول يضربه مره تانية ولكن يوتسو بيهرب بسرعه جدا وبيعدي ما بين رجليه، بيجري بعدها وبيبعد عنه وبيقفوا هما الاثنين قدام بعض. فجاه بقى الوحش بيهجم عليه مره تانية ولكن يوتسو بيطلع الطاسه اللي في ايده وبيطير وبيصد الضربه. بيجري بعدها على الوحش علشان يهجم عليه وفعلا بيطلع السكينه وبيقدر ان هو يقتله. ولكن بعد ما الوحش بيموت بتطلع وحوش صغيره جدا وهي زعلانه ان امهم ماتت. يوتسو كمان كان زعلان جدا علشان هو يتم الصغيرين دول. بيقول لنفسه انا اضطريت اعمل كده علشان اعيش، بس في الاول والاخر كده كده يعني هي ديت لعبه وده ذكاء اصطناعي مش اكتر. بيشوف بعدها بقى المسافه اللي قدامه على الخريطه وبيعرف انه لسه فاضل 5 ساعات قدامه والمده تنتهي. بس فجاه بقى وهو ماشي الارض اللي تحته بتنهار وبيقع من مكان عالي جدا وبيموت. هاكوزو وشندو هما كمان ماتوا من شده البرد وشكلهم خلاص هيموتوا. فعلا في الاثناء ديت كانت يوكا مستخبيه وبتحاول تدفي نفسها وبتفتكر كل ذكرياتها في المدرسه مع اصحابها، بتفتكر كل الحاجات اللي كانت بتتفرج عليها وهي صغيره وكانت بتتخيل نفسها واحده من الساحرات بتوع الانمي. بتقول لنفسها بعدها هو انا ليه موجوده هنا؟ ده انا ممكن اموت في اي لحظه، انا لازم اكمل طريقي. وعلشان طبعا يوكا كانت لسه عايشه يوتسو بيفوق بعد 40 ثانيه وبيبقى مستغرب جدا ان هو لسه عايش. بيعرف ان اكيد في واحده من البنات لسه ما ماتتش وبيلاقي نفسه في مكان غريب جدا. والمكان ده علشان كان تحت الارض ما كانش برد قوي وحراره جسمه فضلت ثابته وقدر يصحى تاني. بيشوف بعدها قدامه ممرات مرسوم عليها رموز وبيتمشى في الممرات دي. بنلاقي قدامه عظام لكائنات غريبه وبيوصل لقاعه كبيره وفي نصها دايره فوسفوريه مضيئه. اما شندو فبتفوق هي كمان بعد ما ال 40 ثانيه بيعدوا، ولكن هاكوزو بتفضل ميته لان التلج كان مغطيها وجسمها خلاص اتجمد. في الوقت ده بقى شندو بتشوف قريه قدامها والبيوت فيها منوره وبتفرح جدا وبتقول لنفسها انا اكيد هلاقي في القريه ديت اي حاجه تساعدني. فعلا بتروح ناحيه القريه ولكن بيبان ان الارض تحتها عباره عن بحيره متجمده، التلج بتاعها ضعيف جدا وبيتكسر من تحتها. البنت بتجري علشان تروح ناحيه القريه ولكن بتتفاجئ لما سطح البحيره المتجمد بيتكسر وبتقع جوه التلج وبتموت. طبعا مش بتقدر تفوق مره تانية بعد 40 ثانيه عشان جسمها هي كمان اتجمد. وكده ما فاضلش غير يوتسو ويوكا وهما الاثنين بيحاولوا علشان يوصلوا لاخر الخريطه. ولكن يوتسو كل لما يدخل في مدخل يلاقي الطرق كلها قدامه مسدوده، بيدخل جوه نفق ضيق جدا ولما بيخرج منه بيلاقي نفسه في مكان برضه مسدود تاني. وفجاه الارض بتتهز وبتخرج دودة عملاقه جدا من تحت الارض، بتبدا تحفر الارض مره تانية وبتدخل فيها. يوتسو الغلبان بيمشي وراها وهو بيقول في نفسه اكيد الدودة ديت هتعرف تخرجني من المكان ده لو انا فضلت ماشي وراها انا يعني. ولكن بوم بسبب حظه النحس بيتفاجئ ان دودة تانية ضخمه ظهرت وراه بتفتح بقها وبتاكله وبعدها الواد كده خلاص مات. ما تفضلش بس غير يوكا اللي عايشه ولو ماتت هي كمان فحرفيا عليهم السلامه. بتحاول بقى البنت انها تشجع نفسها وما تستسلمش ولكن ازاي ما عادش فاضل غير انا اللي عايشه، ده انا اضعف واحده فيهم واقل رتبه. فعلا البنت بتكمل في المهمه بتاعتها وبتمشي ولكن بتتصدم جدا وبتنهار على الارض وبتقول لنفسها وهي مبتسمه بيأس خلاص اخيرا لقيت العذر علشان استسلم وشكلي هموت. بتكون محبطه جدا وبتقول انا طول عمري فاشله وعمري ما اقدر اكمل المهمه بنفسي. فعلا بتبقى على وشك الموت ولكن فجاه بتتخيل قدامها ان واحده من الساحرات الصغيره بطلات الانمي بتقول لها انت طول عمرك بطله من الابطال، ازاي هتستسلمي للموت وما تكمليش المهمه بتاعتك؟ احنا الابطال ما تعودناش على الاستسلام، انت دايما كنت بتتفرجي على الانمي بتاعنا وبتشوفينا واحنا بنحارب الشر بكل انواعه وانت كمان المفروض ما تستسلميش وتبقي زينا. يوكا لما بتسمع الكلام بتعيط وبتمسك الصولجان بتاعها وبتتحمس وبتقول بصوت عالي انا لازم اكمل المهمه، انا مش فاشله. فعلا بتكمل في طريقها ولكن بتبدا تتعب من شده البرد وبتتخيل قدامها شخصيات الانمي اللي هي بتحبها علشان تشجعها، بس بتقف وهي مرهقه وبتشوف قدامها قطه ضخمه جدا. في بنت راكبه على القطه دي وبتقول لها البنت انت واحده من الابطال صح؟ تعالي معايا لو عاوزه تكملي المهمه بتاعتك. يوكا بقى لما بتشوفها بتكون مفكره انها بتتخيل بس بعدها بتكتشف انها حقيقيه. بتركب على القطه فعلا والبنت تاخدها معاها. بيجروا بسرعه بقى علشان يوصلوا للمكان المطلوب ولكن يوكا بتحس باليأس، بتقول مستحيل ان احنا نوصل في الوقت المحدد. بتفقد الامل وبتقول في بالها المهمه عمرها ما
هتتنفذ، اكيد كلنا هنموت. بتبدا تعيط وبتقول في نفسها خلاص اللي حصل حصل، ولكن البنت بتقول لها ما تقلقيش هنوصل في الوقت المحدد. بوم بتطلع من ايديها سلاح وبتقول تعويذه سحريه وبتظهر طاقه سحريه قويه. بتبدا القطه تطير بسرعه رهيبه ويوكا بتستغرب جدا لما بتشوفها. بتسالها وبتقول لها انت واحده من الابطال ولا ايه؟ فبتقول لها البنت لا انا مجرد واحده بعرف استخدم السحر وبس. بتبص بعدها يوكا على كارت المهمه بتاعتهم وبتلاقي ان الوقت قرب يخلص، وفي الوقت ده البنت بتعمل طاقه سحريه قويه تانية وبتطير القطه بسرعه، والوقت بيكون جرى وميعاد المهمه خلاص قرب ينتهي. فجاه بيظهر البحر قدامهم وبيكون هو ده المكان اللي المفروض يوصلوا له علشان ينفذوا المهمه، بس بيبقى بعيد جدا والعداد برضه لسه شغال. يوكا بقى بتغمض عينيها وبتحس انها خلاص مش هتقدر تنجح، ولكن فجاه بيفوقوا كلهم وبيلاقوا نفسهم في المكان اللي بيقابلوا فيه ملك اللعبه، وبيبقوا مستغربين جدا ان يوكا قدرت تنفذ المهمه ديت لوحدها. فجاه بقى بيظهر ملك اللعبه ورا يوكا والبنت بتترعب جدا، بتقول له كفايه بقى الرعب اللي انت بتعمله لنا ده. ووقتها ملك اللعبه بيقول لها انت نفذت المهمه بتاعتك وتقدري تساليني اي سؤال انت عايزاه وانا هجاوبك عليه بسهوله. بتفكر يوكا كده تساله في ايه لانها بتكون مش عايزه تضيع سؤالها في حاجه. فبتقول له يوكا بقى في حاجه انا كنت عايز اعرفها، هو العالم الغريب ده حقيقي ولا لعبه؟ طبعا الكل بيكون مستغربين جدا من سؤالها ومتاكدين يعني ان العالم ده مش حقيقي. فبيرد ملك اللعب عليها وبيقول لها انتم فعلا في عالم تاني موازي، العالم ده شبيه بالعالم بتاعكم واللي هو الارض، يعني من الاخر كده ايوه ده عالم حقيقي، البشر والكائنات الغريبه اللي انتم بتشوفوها دي هي برضه حقيقيه وانتم بس الحاجه اللي مش حقيقيه في العالم ده. وقتها يوكا بتبص ليوتسو كده وهم مصدومين، لان معنى الكلام ده ان يوتسو قتل انسان حقيقي حرقه بالنار كمان، لانه كان مفكر انها مجرد لعبه. بيبقى وكمان مش مصدق اللي حصل وكان في قمه الزعل. بعد كده بقى بنشوفهم بيرجعوا مره تانية للعالم الحقيقي، وبيقعد يوتسو في الاوضه بتاعته وهو مصدوم جدا ومش مصدق كل اللي حصل، مش مصدق كمان كل اللي هو مر بيه، وبينام وهو حاسس باليأس وبالصدمه. بيقول لنفسه صحيح انا بكره الناس وما بختلطش بيهم، ولكن مش لدرجه ان انا اقتل انسان حقيقي. كان زعلان جدا. بعد كده بقى بنشوف هو بيبدا يشارك في الانشطه الرياضيه اللي في المدرسه اللي ما كانش بيشارك فيها اصلا، بقى محترف جدا لدرجه ان كل زمايله في المدرسه مستغربين هو ازاي بقى بالسرعه والمهاره دي. ومش بس يوتسو بس اللي حصل فيه اختلاف، ده كوزيا كمان بتشارك في الرياضه مع شيندو بعد ما صحتها اتحسنت شويه وبتحس انها بقت كويسه، بتكون فرحانه جدا، وشكل ده تاثير العالم اللي هم بيروحوا له. وبتقولها كوزي بقى لشيندو واضح ان احنا كل ما نشارك في اللعبه ونرجع للعالم بتاعنا بنكتسب قوه جسديه وجسمنا بيبقى افضل، لدرجه ان صحتي بدات تتحسن بالرغم يعني من اني لسه مريضه بالمرض الخطير يعني. وفي الوقت ده بقى شيندو بتبص على يوتسو كده اللي بيبقى لسه حزين ومتضايق من نفسه ومش مصدق، ايوه مش مصدق اللي عمله في العالم اللي فات. بيحاول يبعد عن الكل وما يختلطش بيهم، وحتى ما كلمش ولا شيندو ولا هاكوزي. ولكن فجاه اثناء ما كان يوتسو ماشي وفي طريقه للبيت بتجيله رساله على الموبايل بتاعه، وبيكتشف انها رساله من ملك اللعبه. ولما بيفتحها بيتصدم لان ملك اللعبه بيساله انت حاسس بايه دلوقتي بعد ما قتلت انسان حقيقي؟ وقتها يوتسو بيتضايق وبيقرر ان هو يمسح الرساله ويرجع على بيته. بيفكر بقى لو كان اللي حصل ده كله جزء من اللعبه دي، بس بيقرر ان هو يتجاهل كل ده ويعيش الحياه الطبيعيه ويبعد عن اللعبه نهائي، وما يفكرش تماما ان هو يرجع للعالم السحري مره تانية. ولكن برضه بيبقى مصدوم وحزين من اللي هو عمله. وفجاه بيلاقي بنت غريبه ظهرت قدامه بدون مقدمات وبتقول له ازيك يا يوتسو. الواد بيترعب جدا وبيقول لها انت مين بالظبط وايه اللي جابك هنا؟ بترد عليه وبتقول له كان المفروض ترد على رسالتي، ليه مسحت الرساله اللي انا بعتها لك؟ يوتسو بيقول لها وانت تبقى ملك اللعبه؟ ازاي وصلت للعالم بتاعنا وازاي اتحولتي وبقيتي شخصيه بنت صغيره؟ فبتقول له البنت انت مالكش اي حق انك تسالني في اي حاجه. بيقعدوا بقى مع بعض وبيقول ملك اللعبه ليوتسو جاوب على السؤال اللي سالته لك في الرساله اللي انت مسحتها، احساسك ايه دلوقتي بعد اللي عملته؟ فبيقول لها طبعا انا ندمان ومتضايق جدا، حاسس اللي انا عملته ده غلط كبير، ولكن انا بقول دايما لنفسي انا عملت كده وانا فاكر ان انا بقتل شخص في اللعبه، وعلشان انا كنت عايز اعمل حاجه كويسه وانقذ مدينه كامله من الحرب والدمار. بيقول له ملك اللعبه بعدها بقى عموما انسى الموضوع ده دلوقتي وما تفكرش انك مش هترجع للعبه مره تانية، لانك مش هتقدر تعمل كده ولازم تكمل المهمات اللي في اللعبه، والا لو ما عملتش كده كلكم هتموتوا في العالم الحقيقي. ويلا علشان اقول لك مين الشخص الجديد اللي انت هتدخله معانا. فبيستغرب يوتسو كده وبيقول له مين الشخص ده؟ ملك اللعبه بيقول له هتعرف كل حاجه في وقتها. بيديله الكاب وبيقول له البسه دلوقتي، وبيستغرب يوتسو جدا. وفي مكان تاني بقى في المدينه وقدام مطعم صيني كده بيبقى في عصابه من الحراميه والبلطجيه اللي مغطيين وشهم
بأقنعة. معاهم الزعيم بتاعهم وبيقول لهم استعدوا علشان تنفذوا المهمة. في الوقت ده بقى ملك اللعبة بيبقى قاعد مع يوتسو في المطعم وبيسأله يوتسو بيقول له انت ليه جايبني هنا؟ البنت بعدها بتقول له الراجل اللي انت شايفه قدامك ده تاجر مخدرات معروف جدا، واللاعب اللي انا عايزك تضمه علشان يدخل اللعبة معاكم هيدخل دلوقتي وهيحاول يخلص على تاجر المخدرات، وانت وظيفتك انك تمنع الحوار ده. فيوتسو طبعا بيتصدم وبيقول لها ايه اللي انت بتقوليه ده؟ مين اللي هيخلص على تاجر المخدرات ده؟ وانا دوري ايه اصلا معاه؟ البنت بعدها بتكمل كلامها بكل برود وبتقول له اللاعب الجديد ده اسمه كيتا وله اخ اسمه سوجا مشارك معاه برضه في الجريمة دي، فجاز يلا علشان هم يدخلوا بعد 3 2 1. وفعلا في اللحظة ديت الباب بيتفتح وبيدخل البلطجية وبيهجموا على تاجر المخدرات، ولكن يوتسو بيمد رجله وبيكعبل واحد منهم وبيقول لباقي البلطجية اللي انتم بتعملوه ده غلط جدا، ولكن البلطجي اللي مرمى على الارض بيضربه بالعصايه في رجله وبيفكر نفسه هيقدر عليه، ولكن يوتسو بيتعصب منهم وبيمسكهم يكسرهم واحد واحد ومفيش حد بيعدي منه. طبعا الواد ما كانش رحمهم ومخلص عليهم واحد واحد، وواحد فيهم بيندى على التاني وبيقول له اشوجا. لما يوتسو بقى بيسمعه بيعرف ان ده اللي هم عاوزينه، بيقرر يشوف وشه. الواد بقى بيهجم على يوتسو مره تانية، ولكن يوتسو بيتفاداه بكل سهوله وبيشيل القناع من على وشه وبيقول له خد اخوك واهرب من هنا بسرعه قبل ما الشرطه تيجي وتقبض عليكم. ولكن الواد بيقول له انا لازم اخلص على تاجر المخدرات ده، الزعيم امرني بكده. يوتسو طبعا بيمنعه وبيقول له بطل اللي انت بتعمله ده واهرب بسرعه علشان اللي بتعمله غلط. في نفس الوقت ده بقى زعيم العصابه بيعرف من واحد من رجالته ان الخطه بتاعته خلاص فشلت، بيدخل المطعم بقى وبيقول له خلاص ما تعملش حاجه، وبيوجه كلامه ليوتسو وبيقول له انت مين بالظبط يالا؟ مين اللي خلاك تعمل كده؟ انت شغال مع العصابه المنافسه؟ لكن يوتسو ما بيرضاش يرد عليه، والزعيم بيتعصب منه بيرفع المسدس عليه وبيقول له اتكلم والا هقتلك. في اللحظه ديت بقى بيظهر ملك اللعبه، وطبعا الكل بيستغرب لانه عباره عن بنت صغيره واقفه وبتتكلم مع يوتسو، بتديله بعدها قفاز سحري وبتقول له استخدمه. فعلا يوتسو بياخده بسرعه وبيلبسه وبيطلع طاقه سحريه جدا وبيقدر يوقف الوقت. بعدها بيستغل الموقف وبيقدر يضربه وبيرميه على الارض ينزف من كتر الضرب. طبعا كيتا بيبقى مستغرب جدا ومش فاهم اللي بيحصل قدامه لانهم موجودين في العالم الحقيقي وعمره ما شاف سحر بالشكل ده. في الوقت ده بقى بتوصل الشرطه، وساعتها يوتسو بيقول لكيتا خد اخوك واهرب بسرعه. فالواد بيساله وبيقول له انت مين بالظبط؟ يوتسو ما بيرضاش يرد عليه وبيمشي، وزعيم العصابه في الوقت ده بيفوق وبيمسك المسدس، بيبقى عايز يضرب النار على يوتسو من ظهره، ولكن كيتا بيضرب المسدس من ايده وبيقول له عيب عليك تضرب اللي انقذني من ظهره. زعيم العصابه بيتعصب منه وبيقول له انت بتتحداني؟ انت عارف ايه اللي هيحصل لك لو ما سمعتش كلامي؟ ده انت حتى عايش لحد دلوقتي بسببي. كيتا بعدها بيتعصب منه وبيرفع رجله وبيديها على وشه، بيقول له انت ما عرفتش تضرب عيل صغير، هتيجي وتتشطر علي انا؟ يلا مع السلامه يالا. وفعلا بيجري بسرعه وبيهرب هو واخوه من الشرطه، وما حدش كان فاهم حاجه. بعد كل الاحداث ديت بقى بيكون يوتسو واقف يتكلم مع ملك اللعبه وبيقول له انا كده نفذت المهمه، يلا بقى سيبنا نروح. فبيقول له ملك اللعبه صحيح بقى انا كنت عايز اسالك على حاجه، انت دلوقتي انقذت انسان تاني من الموت، اللي خلاك بقى تعرض حياتك للخطر وتعمل حاجه زي دي؟ فبيرد عليه يوتسو بيقول له انا عملت ده علشان مصلحتي انا، لان انا كمان عايز لاعبين جدد ينضموا للعبه وننفذ المهمات بتاعتنا مع بعض، لاني بصراحه بديت استمتع جدا باللعبه دي. وبتظهر كده نظره مجنونه في عينه وشكله اتحمس على الاخر. بيكمل كلامه بقى وبيقول انا عندي فضول اعرف نهايه اللعبه دي، ده غير بقى ان انا حاسس دلوقتي ان اقدر اسيطر على المدينه اللي انا عايش فيها، ده انا ممكن كمان في المستقبل اسيطر على العالم كله، وعلشان كده احنا لازم نرجع للعبه، لازم نكملها، لان عايز اعرف ايه اللي هيحصل قدام. وبنعرف احنا كمان في الوقت ده ان كيتا كان متورط مع زعيم العصابه ده، لان الزعيم هدده وطلب منه ان هو يقتل تاجر المخدرات، وده لان ام كيتا وشوجا كانت مديونه بفلوس كتيره للزعيم، وكان العيال مضطرين ان هم يسمعوا الكلام والا هيقتلوا امهم. بس طبعا يوتسو قدروا ان هو يلحقهم قبل ما يرتكبوا الجريمه دي وانقذهم من اللي هم فيه. وفي الوقت ده البنات بيبقوا قاعدين مع بعض في مطعم وبيضحكوا على الاخر. بتسمع يوكا ان كان في عربيه شرطه بتقبض على حد في مكان قريب منهم وبيتوقعوا انها ممكن تكون جريمه. بتقول يوكا بصوت واطي كده اكيد دي مهمه عليك يا يوتسو. بيكون بقى يوتسو لسه واقف مع ملك اللعبه وبيحكوا له عن اللي حصل وعلى الناس اللي انقذها. بتكون بقى كوزي كمان في المدرسه وبتسمع صوت عربيات الشرطه وبتقول في بالها يا ترى المهمه الجايه امتى. في الاثناء ديت بقى كان يوتسو لسه واقف مع ملك اللعبه والبنت بتساله بتقول له انت مفكر نفسك مين؟ يوتسو بقى بيرد عليها وبيقول لها انا مجرد ولد عادي. بيرفع ايده بيشوف القوه السحريه اللي في ايده وبيقول لها مجرد ولد موهوم باوهام العظمه، وعرف اخيرا ان هو غلطان واعترف بده. بس بالرغم من كل ده هو شايف ان اللي عمله صح، العالم حواليه هو اللي كله غلط. انا عارف ان كل
كل اللي انا حاسس بيه ده علشان جنون العظمه مش اكتر. بس ايه المانع يعني؟ المانع لما يكون ده حقيقه بيقف وبيخرج طاقه سحريه كمان من ايده وبيقول انا بقاتل بالعداله اللي انا مؤمن بيها، عشت عمره كله بعمل كده، هكمل حياتي برضو على كده، ومش هرتاح غير لما اشوف نهايتك انت كمان يا ملك اللعبه. وبس لحد هنا بنكون وصلنا لنهايه الملخص ده